هاوك جاي السيد entraîneur تاع البارادو يهضر على المولوديه. وين راهي la déontologie؟ Où est cette déontologie؟ واش دخلك في المولوديه؟ جيت تلعب، ربحت، تروح تربح. علاش تهضر على الشعب وتهضر هادي ويريش للشعب وينوض في الشعب كي كان ينوضها هنا في الحراك؟ Tout le monde le sait et il est fiché، راهم fichés. يلعن الشيطان. هذا الفرق soi-disant تاعه 2010 2011 ما جاب لنا ال championnat وما جاب لنا والو، alors que كنا ندو ال championnat و la coupe. هو بروحه استعرف، قال لي كبار غلطوني، هذه هضرته راه يقول فيها. وهذا العام كيف كيف بداو لنا في ال début. هذا ال deuxième match، n'importe quelle grande équipe تخسر.